وحنا نعرف من هو اللي يقف ورا الجويهل ونعرف من هو اللي يسند الجويهل. ما لنا قدره الا على مجموعه منكم يا رجيل مجنن واجد لكن على المرجله، وحنا على طناخه ما حنا على هبال. ما يصير وصفه طار بين القبائل كلها. يا الجويهل وامثال الجويهل اذا ما يتخذ فيه ويصير عبره والله العظيم وبالله الرحيم اجتماعكم هذا ما له ثمره. قلة الكلام وانا اقول لكم اياها من الحين. انا اول مره في حياتي اتكلم قدام الناس، اما ان نسكت ونمشي ولا والله العظيم وبالله الرحيم ما يسكت عن هالشيء. وانتهى الكلام وسامحوني على صوتي. صايمين يا جماعه انا اسف اني اخذت مكان الدكتور، لكن هذا ما يسكت علي. يا ابو محمد الوسمي كمل يا ابو محمد كلامك والله عن العقل. محمد واحد موجودين يخربون على المسرحيات دائما على الفيلم، ولذلك انا طالب من الاشخاص اللي يعتقدوا ان راي محل تقدير. صوت من اليوم بس اليوم بتصل فيهم وبكتبها اليوم وكل الناس بتدري، بقول الاسماء كامله. كل اعضاء مجلس الامه من المطران بيطلب منهم اليوم ان نروح الامير. اللي بيطلب يروح انا بيه، واللي بيرفض انا بس بدون هالشلشله اللي بس. هذا كل شوي يطلع عنا اللوقي من اللوقي يتكلم عرضنا حليبنا ما طالع فينا يا نذبحه يا نقعد. عدوا يا شباب يلا وين ما تبغى نروح، لكن كيف طالع عضو بطل دكتور انا احترمك جدا وتعجبني مرجلتك اللي راسك، لكن يا دكتور طولها جويهل قصير احنا طولناها نخلص على الرجال ونخلص. امشي الحين السالفه خصومه ما هي دكتور خصومه مو 30 واحد يموت ما حد ياخذ دكتور ابو محمد علمهم انه هو مو بالعداليه الحين، ترى مو ببيتهم يا جماعه الخير. اليوم وراح اقول لكم الاسماء. خلاص اذا وافقوا بيروحون كان بيها، ما وافقوا انا بروح. خلاص غير ما دق يا خير دكتور الحقيقي ما هو الجويهل يا حبيبي، خصمك شيء اكبر من الجويهل تبي تروح. وبعدين ارجوكم يعني كلمه الجويهل هذه شيلوها يا عيب يعني انك تنزل نفسك بهالاشكال. شنو سويت المجلس اللي طاف؟ يا عمي انا سويت ما سويت شيء.